السلام عليكم خياتي، وشراكم؟ لاباس؟ صحتكم لاباس؟ الحمد لله. اليوم في مطبخ الجزائري جبت لكم واحد الوصفة هي كروكي سائل. نبداو في المقادير، بسم الله. اول حاجة واش عندي؟ عندي 4 حبات بيض، وعندي كاس تاع الزيت ناقص un doigt، وعندي هنايا كاس سكر glacé، وهنا عندي نصف كاس كاكاو بني، وهنا عندي كاس حليب دافي، نأكد لك باللي حليب دافي، وعندي هنايا boîte تاع كونديا، وهنا من جهة عندي deux sachets de la levure chimique، ومن جهة عندي شوية ملح وعندي شوية la vanille. والتزيين انا هنا اخترت علبة شيكولاته صغيرة، انا سكرفجتها، والتزيين يولي ليك، حبيتي ديري كاكاو، حبيتي noix de coco، وانا عندي هنا شوية معجون. هنا واش نديرو؟ نحكمو 4 حبات بيض، نكسروهم ونديروهم في ال récipient، نزيد عليهم هنا كاس سكر glacé، ونزيد عليهم هنا عندي نصف كاس تاع كاكاو البني. هنا نحكم كاع المقادير نفرغهم ونزيد عليه كاس تاع زيت. وهنا من جهة نأكد لكم باللي حليب يكون دافي، كاس حليب يكون دافي، ونزيد عليهم شوية ملح، وعندي شوية la vanille. ومن جهة أنا عندي هنا علبة حليب تاع كونديا، نفرغها كامل، نفرغي كاع المقادير. ومن جهة تاني واش نزيدو؟ نزيدو هنا deux sachets de la levure chimique، هنا نحكم fouet ونخلط كاع المقادير درتهم، ونأكد لك بلي ديري كاس حليب دافي وكاس زيت ناقص un doigt وكاس سكر glacé و4 حبات بيض و deux sachets de la levure وباطا تاع كونديا choco. خلطي كاع هاد المقادير. ومن جهة اخرى انا واش راح ندير؟ حكمت 2 كيسان ونص تاع الفرينة، تاع كاس تاع فرينه، انا نخلط الكاس الاولاني ونشوف، وانتي ça dépend est-ce que الفرينة تشرب لك ولا ما تشربش. الا كانت تشرب ديري غير 2 كيسان، انتي راكي تخلطي وتحسي في الخليط est-ce que راهو ثقيل ولا ماهوش ثقيل. انا راهو خفيف، هنايا راح نزيد الكاس الثاني. ونخلط مليح هاد المقادير حتى يتجالس مع الفرينة. هنا راني زدت النصف تاع الكاس تاع الفرينة. انا المقادير اللي داولي 2 كيسان ونص تاع الفرينة. هنا يجي شوية سائل ويجي خفيف. هنا بعد ما خلطت كاع المقادير انا خديت سنيوه هنايا حجم صغير، درت لها papier cuisson. هنا واش ندير؟ نفرغ عليها كاع هاد الخليط. الخليط يجي شوية خفيف، مع اني يدخل كوشة زيد يشرب شوية. انا ندخلو ال four، بعد ما يطيب نولي لك نوريه لكم. انا بعد ما خرجتها من ال four خليتها تبرد، خليها تبرد مليح باش نديرو فوقها المعجون. انتي دهنيها كاع بالمعجون. انا حكمت علبة تاع شوكولا وسكرفشتها، كان ما عندي والو، وانتي اللي عندك التزيين ديريه، اللي عندك في الدار ديريه، عندك noix de coco ديري، عندك لوز effilé ديري. ونأكد لك انا كي درت شيكولا خليها حتى تبرد مليح باش ما تذوبش. هذه هي خياتي بعد ما خرجتها من ال four وقسمتها وزينتها. انا درت لها معجون وعلبة شوكولاتة وسكرفشتها من الفوق ودرتها من الفوق، والتزيين يولي ليك. انا ما كان عندي والو، عندي غير معجون وعلبة شوكولاتة. وانتي حبيتي ديري noix de coco، ديري الكاوكاو ولا لوز تولي ليك. هذا الكروكي تاع المقاهي مشروع مربح. الى عجبكم ديروا لي j'aime وسيوه واشتركوا بالقناة باش يلحقكم غير جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.